ايا سيادي، انا نعاود لكم وانتم حكموا. اليوم جات تغدات معنا واحد السيدة خدامه مع راجلي، وشافت عندي واحد البراد ديال نحاس شهوة منه، قالت لي عجبني بيعيه ليا. بقيت انا كنضحك، نبيعو ليك اختي؟ انا ما كنبيعش حوايجي، واصلا هذاك البراد الحبيبة ديالي راه جاني cadeau. ايوا سمعها بوركابي ديال راجلي وقال لي عطية ليها راه تستاهلو حتى نشري لك واحد اخر، زعما انا راه ما كنستاهلوش. قلت ليه اويلي راك عارف البراد شحال وانا محافظة عليه وعزيز عليا. عاوتاني قال لي واش عزيز عليك اكثر مني؟ غير عطية ليها وديري لي خاطري. وانا نجاوبو قلت ليه عزيز عليا اكثر منك وما كنعطيش حاجتي. مسكين مع قدامها ما رضاش، لبس صباطو وخرج مع الباب، وهي بلا حشمه بلا حيا بقات جالسة ما حشمت ما استحيات. ايوا خوتي شنو بان لكم؟ ياك ما ظلمتو ملي جاوبتو هكاك؟